صباح الخير عليكم من ارخبيل جزر زنجبار، تنزانيا. فكنساليو الخدمه، الواحد كيجلس كيقلب على اخبار البلاد، شنو كاين، فين وصلت تشكيل الحكومه، فين وصل. المهم الانسان كيبغي يعرف اخبار بلادو. اذا بيا كنصطادف مع عدد ديال المواقع الكترونية كتبين عاوتاني على نفس المخرج والقناة الثانية ونفس غنية حاشاكم اللي كل مرة كيبقى تيتطرق ليها. انا غير بغيت نعرف واش ما كاينينش مشاكل اللي غادي نقدروا نعالجوهم بلا ما نخسروا السمعة ديال المغاربه؟ راه خويا الا كانوا كيمولوك منظمات اخرين باش تخسر سمعه المغاربه، حنا راه ضد هذا الشيء. يعني سير اخويا قلب على شي مواضيع اخرى. اما الفساد والزنا وهاد التخربيقولوجي، هاد الشيء عباد الله راه الناس تقياوه، هاد الشيء رجعوه من قلبهم، لانه شي حاجة اللي هي من اقدم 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 العادات اللي من عهد الجاهليه. انت كل مرة كتبغي تخلق الحدث بشي حاجة والو صفر. احترم شوية مشاعر المغاربه، حنا راه مغاربه. الا كنتي ماشي مغربي ما عندك ما دير في القناة الثانية وما عندك ما دير بالانتاج المغربي، حيت الممثلة ولا المخرج او البرنامج او القناة خصها تكون بناءه وهادفه، وكتخرجونا من رونتنا في وسط بلادات عباد الله. راه حشومه هذا الشيء. شنو زعما الناس كيوريو صوره مزيانه على بلادهم، على ولاد البلاد، على بنات البلاد. درتي لينا داك الزين اللي فيك، شواتينا، ولينا كنسمعوا السبان في الخليج وكنسمعوا الهضرة الخاويه. طيحتي بالمغربيات الكرامة ديالهم، مسحتي بينا الارض. الله يلقيها لك واك محمد السادس. هادشي راه بزاف. واش هاد السيد بوحدو اللي كينتج في هاد البلاد؟ هاد السيد بوحدو؟ واك انا ما عمرني قدرت نلتجئ للملك، انا تلتجئ ليك دابا سيدنا. هذا راه بسل الا ما تيهب، راه هادشي ما يمكنش. كيفاش ديما السمعة المغربيات كتاكل العصا، سمعه المغاربة كتاكل العصا؟ ça se fait pas هادشي، حشومه هادشي، عيب. راه عطا الله المواضيع اللي هي هادفة وبناءه وغادي نعالجوا بها المشاكل وغنعالجوا بها الاجيال. واش انت غير ما لقيتي ما دير؟ الا كنتي مكبوت سير تعالج، الا كان عندك شي مشكل في مخك سير عالج راسك، ما بقاش تسوى لينا السمعة ديال المغاربة والمغربيات. شنو تيقول لك راسك؟ ديك النهار مشيتي درتي لينا حاله في وسط مراكش، شوهتي لينا الناس مراكش والناس مراكش. راه شوف اسيدي، راه كل بلاد فيها حقها من الخايب ومن المزيان، ولكن الناس كيبينوا دائما الامور اللي هي ايجابية في بلادهم، ما كيبينوش الحاجة الخايبة. وإلا انت كانوا كيمولوك شي منظمات حنا ما كنعرفوهمش، حنا كنلتجئوا لسيدنا في هذا الشيء. حنا ما بغيناش الصورة ديال المغرب تخسر ولا تلوث ولا صوره المغربيات كتاكل العصا. حنا راه كنمثلوا المغرب على برا ديال البلاد. واش كل مرة نمشي نقول لك داروا لكم فيلم، داروا لكم داك النهار داك الزين اللي فيك، ويلي هذاك فضحكم هذاك. سيدي ما عندك ما تفضح. الا كنتي انت كابر في مستنقع هذاك الشيء تيهمك انت، وانت ما كتمثلش المغاربة. الله يخليك، انت لا تمثل المغاربه. المغاربة راه اسر محافظة وناس اللي تيحترموا راسهم، والفساد راه كاين في جميع المجتمعات. mais انت راك بسلتي وزايدك القناة الثانية كتضرب لك الرش. ما انا ما فهمتش، انا زعما يندم بنادم على شي حل يبقى يشوف الاخبار ديال البلاد على هذا الحساب. وحشومه هذا الشيء، عيقتي كاع بسلتي.